عسلامة ومرحبا بكم دو ماشين عربية ستايل بيوتي. اليوم حبيت نبرتجي معاكم حاجة طلبتها من عندي واحدة صاحبتي، معناتها بعثت لي في ميساج بريفي، معناتها قالت لي توري لي كيفاش تصنعي معناتها لي ديمارش نتاعك نتاع كيفاش تعملي الصابون. باهي، حبيت نوري لك اختي اليوم كيفاش نصنعه باش نعطيك توت لي ديتاي ومانيش باش نكذب عليك في حتى حاجة، لا فيريتي. باهي، هذوما باش نبدو واضحين. هذوما مصنوعين بصابون، مش نفس الصابون، فما زوز انواع نتاع صابون نخدم بيهم انا. هذايا صابون معناتها بالجليسيرين، معناتها يبيعوا فيها في الفارماسي صابونيه نتاع الجليسيرين، كلها صابون نتاع جليسيرين، تو يعطيك معناتها هو يجي ترانسبارون شوي هيك. هو انا جست زدته معناتها الكولوران روج وحطيتها دون دي مول، معناتها عندي دو مول تاع شوكولاته. فوالا كيما تشوفوا ما حبيتش نوصله باش نوريلكم، ونحطه معناتها في لي مول يخرج، بخليه يستنى حكايه ساعه هكاكا، ساعه ونص، وبعد نخرج الصابون. فوالا صافي كوم سا كيما تشوفوا transparent, des petits cœurs كيما تشوفوا في البريزونطوار، des petits cœurs. باهي، توا باش نتعدوا للصابون تراديسيونيل، هو غوسيت نتاع لا فامي نتاعنا، معناتها تاع جداتي الله يرحمها، معناتها جداياتي الزوز كانوا يخدموا الصابون، ماما تخدم الصابون، خالتي تخدم الصابون، عندنا حنايا معناتها لا غوسيت نتاعنا معناتها لها سياكل. معناتها احنا عندنا زيت الزيتون نخلوه معناتها عندهم مثلا زيت نتاع 3 سنين 4 سنين التالي، عاد باش يطيشوا معناتها يخدموا به الصابون، خاطر زيت زيتون حار ما يفسدش، يقعد بال10 سنين الزيت، هما ديما عندهم الزيت. دونك يلقوا كيفاش معناتها يخرجوا معناتها الزيت القديم يخدموا به الصابون ويغسلوا به الحوالي نتاعهم ويعوموا بيه وكل شيء. معناتها بكري ما كانش ني شامبوان ني جيل دوش ني برودوي ليسيف، معناتها ما كانش حتى شيء، كانوا يعوموا بالصابون وبالطفل وبالحوايج ناتشوريل. معناتها نرجعوا لو روسيت نتاعنا. لهنا صنعت بالصابون تراديسيونيل تاع لا فامي نتاعنا، معناتها بزيت الزيتون، خدمت ورده، حطيتها في ان مول زاده باغي، لهنا حطيتها في مول كيف ما هكا، وخليتها باغي معناتها اكثر من ساعه ونص باش يبرد. معناتها نجم تخليه الليله كامله، هو نورمالمون تخليه الليله كامله لين يبرد معناتها. باهي، لهنا زاده باغي صابون تراديسيونيل، زدته انايا كولوران اخضر، وزدته لي زويل اسونسييل، تمشي فارماسي معناتها تطلبي من عندهم دي لازم يكون بيو. لهنا فارماسي ولا بارا فارماسي تطلبي من عندها لي زويل اسونسييل، معناتها يعطيكم فما برشا انواع. لهنا القلب هذايا عملته بالروماران والتان، معناتها ديزيرب ناتشوريل، معناتها باهين هما في البيانيتر، معناتها معروفين لو تان لو روماران لافوند، هما معروفين معناتها بيانيتر 100% لي زيرب ناتشوريل، وكل نخدموا بيهم احنا برشا في لي سونتر ديستيتيك وفي لي غوماج وفي معناتها في pour sentir bien معناتها غالاكسونت وكل شيء. لافوند هي معناتها نيميرو 1 pour غالاكسي، ومن بعد يجوا لي زيرب هذوما، معناتها حتى هذوما معناتها سي بيان pour la peau sentir bien وكل شيء. لهنا عملتها بالخزامه كيما تشوفوا، لافوند خزامه اسمها بالعربي. عبيتها بالخزامه، معناتها الميلونج عبيتها برشا بالخزامه، خاطر معناتها تعجبني برشا لا بلانت هذيا لي زيرب هذوما روماتيك و سا سون بون. معناتها لهنا باغي زاده
عملت قلب روز، معناتها زدتها لي زويل اسونسيال تاع الغوز، ومعناتها حطيتها دون ان مول، حطيتها لهنا دون ان مول كيف ما تشوفوا الاخضر من داخل. لهنا معناتها باغي خدمت على دو كولور باغي فيها لي زويل اسونسيال لو دو. لهنا لافونت خاطر موف فيوليت، ولهنايا روز ويل اسونسيال تاع الغوز. فما روز دو داماس، فما روز دو بليزيور بيتال دو روز، معناتها تمشي تقولها عطيني ويل اسونسيال دو روز يعطيك، هو مش مشكل. هذايا خدمته بالماغ دو كافيه. معروفة الكافيين هي موجودة في لي تو لي برودوي كوزميتيك، انتي سيرن، انتي ريد، انتي تو، يستعملوا برشا معناتها لي كافيين. الكافيين معناتها جاي من الكافي، يستعملوه برشا في لي روسيت دو بيانيتر تاع الوجه ونتاع لي ريد ولي سيرن وكل شيء. معناتها لي بوش زاده لهنا بحذا العينين، تحت العينين من هنا، ولي ريد سورتو كوتي هذه كل تاع لي ريد، معناتها ينحي هو لي ريد. معروفه الكافيين تنحي لي ريد، القهوه تنحي التجاعيد. معناتها هذاك خدمته كل بالقهوه، جا هكاكا معناتها غامق وفاتح. لهنا زاد قليب صغير خدمته بالليبيتال دو روز ناتشوريل كيما تشوفوا بالورد، وزدت لي زويل اسونسيال تاع روز. معناتها لهنا كيما تشوفوا المول عجبني برشا، فيها انانج وان معناتها ان مامان ولا منعرفش، معناتها حوريه من حوريات الجنه. معناتها اللي فيهم الجناوح يعجبوني انا، الملايكه والحوريات. معناتها خدمت بيهم المولاج، صبت فيه البيتال دو روز زادا ناتشوريل اللي هو اسمها الشواشي ورد. لهنا زادا كيف خدمت على البراق نقولوا بالعربي، هذاك الحصان اللي فيه جناوح يعجبوني انا الحوايج هذيا. معناتها بالصابون تراديسيونيل زادا نتاع غوسيت نتاع ما غرامير، نحط لكم في الكل في صندوق الوصف من لوطه. هذاك في الروز خدمته. لهنا زادا خدمت قلب روز زادا، معناتها باللي زويل اسونسيال من داخل، زدتها لي زويل اسونسيال والوصفه نتاع تراديسيونيل نتاعنا. معناتها لهنا باغي ورده زدتها برشا الوان، معناتها كيما تشوفوا معناتها جت فلورال، معناتها تهبل، معناتها الوان ياسر رائع، الغوز والابيض والفيولي معناتها جت فلورال كيفما لي تيسو اللي خارج. هذه زادا ورده خدمتها كيفما هكا، كيفما تشوفوا من داخل فيها حوايج، زدتها ليزير من داخل، ريحتها فايحه باهي. لهنا ورده زاده ترانسبارونت بالصابون اللي قلت لكم في الفارماسي، زدتها دي بتي فلور بلانش، صابون زاده من داخل ابيض. لهنا
صابون للجليسيرين زدته معناتها ان بتي جوي على الانتيريور كيما تشوفوا ان بتي بونوم، ومن تالي قلايب صغير وزينته معناتها سور لو كوتي. لهنا باش يعطي انفي للصغير معناتها باش يغسل يديه، و معناتها تعجبه الفكره باللي فما ان جوي على الانتيريور ويحب ديما يغسل ايده وحده الصغير، ويحب معناتها بكري ما تبقيش تجي وراه وبرا اغسل يدك اغسل يدك، يمشي يغسل ايده وحده خاطر فما جوي، وهو يعطيه باش يحب وقتاش يكمل الصابون باش يهزك الجوي هذيك هكاك انت تربحي معناتها ما تبقاش تجري وراه. اغسل يدك اغسل يدك بعد الفطور ولا العشاء. لهنا زادا وردة عملت فيها ان بتيت بيرل دو كولتو دو بيرل دو معناتها بيرل ناتشوريل، بيرل معناتها لؤلؤة حقيقية معناتها حطيتها في وسطها هكاك تعجبني. انا نحب نتفرج على حوايج كيما هكا في صال دو بان تاعيا ولا معناتها سام دون انفي دو لا ريغاردي معناتها لا روز بلي فيها ورده من داخل تفكرني بخدمتي ونبدا هكا فرحانه معناتها عملت حاجه باهيه معناتها. لهنايا زاده باغي ورده خدمتها بالخزامه من داخل لا لافونت، واللون زدته فيولي معناتها اللون كيما تشوفوا فيولي، ما عادش تشوفوا فيه في الضوء ولا لا. لهنا نكملوا بهذوما لي بتي بونوم هاوين من لي بتي جوي هذاكم تاع الصغار يحبوا يغسلوا يديهم يشوفوها معناتها تعجبهم وكل شيء ويمشوا اوتوماتيكمون يغسلوا يديهم وحدهم. هذه باغي زاده كيف كيف نفس الحاجه، فما لي بتي بونوم لهنا جوي ومن تالي فما لي بتي قلايب. ولهنا زاده ورده خدمتها حمراء كيما القلوب حمراء حمراء وزدتها لافوند. هذوما لي مول اللي نحكي لكم عليهم باش خدمت معناتها الوردات الكل خدمتهم في المول هذا. القلوب خدمتهم في هذا. لي بتي كور روج هذاكم الصغار خدمتهم في تاع الشوكولا، خدمتهم في هذوما. باغي ça لي بتي شوفال هذايا لي الحصان هذايا الصغير براق خدمتها في هذا. سي ان بو ديفيسيل باغ كونطخ هذايا معناتها المول هذايا ما يعطيكش الطوع و سي تري تري فراجيل معناتها ينجم يتكسر الواحد وما يعطيكش بون ريزولتا. القلب هذا خدمته في المول هذا. المول هذا سي تري براتيك معناتها خدمت به المراه هذه لي بتي بيبي افيك سا مامون نجم نقولوا معناتها فوالا. والقلب هذا خدمته بهذا
مكتوبة فيه من داخل I love you، معناتها حاجة تنجم تنجمي معناتها الصابون هذا الكل تنجمي معناتها عندك أمك عيد الأمهات، ما نتصورش باش تلقي ما خير منه معناتها كادو هيكا مخدوم في الدار بحوايج هيكا ناتشوريل 100% تبدي عارفة معناتها باش مخدوم وكل شيء. وتنجمي مثلا عندك منعرفش انا وحده باش تعرس، صاحبتك باش تعرس، تنجمي تعملي لها امتي كوفخي كما هكا وتزيدي تقربتيه بالبابي غلاسي وتحطيهولها تزينيه بالفيل فيلا كادو وكل شيء. تنجمي تزيني بيه بيت البانو نتاعك قبل، تنجمي تزيني بيه بيت البانو نتاعك وتحسي روحك 100% بياناتر، معناتها تتفرجي عليهم انتي بركة هيك معناتها ماذا بيك راكي كل يوم تهزي كعبة صابون وتخدمي بها معناتها تغسلي بها وجهك ولا معناتها حاجة هايلة معناتها. بون القلب ما حبش يقعد في وقتها. فوالا شنو اخر الغوسيت قلت لكم، لا غوسيت نتاع جداتي الله يرحمها نحطها لكم في صندوق الوصف. صابون جليسيرين تنجموا تلقوه في الفارماسي معناتها. ليمول موجودين في كل كارفور في كل بقعة، نتصور تلقوه في اي بلاصة. انا بصراحة معناتها جبتهم من تونس، شريتهم لي ماما ومعناتها نخدم بيهم، معناتها صافي اكثر من 5 سنين نخدم بيهم معناتها. لا غوسيت جو نحطها لكم في صندوق الوصف. كيف الخزامة، لان الخزامة معناتها عندي شكارة من الجردة نتاعنا معناتها عطتها لي حماتي لها سنين معناتها وساسون توجور بون معناتها ديزيرف مش باش نحكي لكم معناتها. حنايا لهنا نحطوها في كيف ما تشوفوا فيوليت وكل شيء، ريحتها بالكدا معناتها ما تبدلتش خلاص. عطيتها لي حماتي كادو، خاطر تعرفني نحب الخزامه ونحب الشيد معناتها. نحطها ديما في بيت النوم تفوح هكا، فوالا تفوح ديما. تحطيها تنجمي تحطيها في لاغموار نتاعك، تنجمي تحطيها في الكومود نتاعك، تنجمي تحطيها في الصاله هكا، تحطيها دون ان بوكو تزيني بها معناتها سون بون. منعرفش تنجمي تحطيها دون ان بوكو تحطيها في صال دو بان زاد سون بون. فوالا شنو ما نسيت ما قلتش. دونك فوالا لي في ان شاء الله تعجبكم الوصفه نتاعيا. وكيف ما قلت لكم صاحبتي اللي قالت لي معناتها نحبك تعطينا لا غوسيت كل شيء قدامكم، ان شاء الله المره الجايه نعمل لكم فيديو كيفاش نصنع فيهم معناتها، وكيف معناتها توت لي زيتاب كيفاش نصنع معناتها صابون وكيفاش نحطها دون لي مولاج. هو سي ان بو دونجرو معناتها ردوا بالكم تتحرقوا. فوالا يفو فير دو بروتيكسيون لو نيت ومعناتها ايغي لا بيس. انا صانعه مانيش باش نصنع خاطر صانعه ديجا صابون و ça prend beaucoup de temps، يلزم تخليه يقعد معناتها باش معناتها تنجمي تستعمليه الصابون هذا يلزم يقعد اكثر من 6 شهور معناتها. انا ديجا صنعاته جست باش نوريكم كيفاش باش نحطها في المولاج وكيفاش باش معناتها نصنع الحوايج هذيا، كيفاش باش نزيدها لي زويل اسونسيال، كيفاش باش نحطها يذوب، كيفاش باش نزيده الكولورون، كيفاش باش نتحصل على الحاجه هذه كل حاجه معناتها اللي صنعتها هذه كل كيفاش عملتها معناتها. ولا لي في ابونيفو جيسبر كي معناتها عملت لكم فكره ولا جبت لكم فكره وماذا بيا معناتها تحطوا لي دون صندوق الوصف من لوطا معناتها شنو نجم نعاونكم معناتها. انا نحب نبارطاجي معاكم الحوايج اللي نعرفها الكل معناتها. اي حاجه بيانات كيف ما حكيت لكم قلت لكم جو سوي ستيتيسيان، انا مختصه في التجميل ليا سنين معناتها، عندي هكا كتب وكرارس و بلان دو غوسيت معناتها عمري كل عداتها في البيانات معناتها. اذا نعرف حاجه معناتها تنفع اختي
بوركوا با ما نعملهاش معاكم. معناتها انا ديجا الفيديوهات هذه على خاطركم وشديتوا فيا وقلت لكم انا راني ما نحبش نعمل فيديو. نبوسكم الكلكم خاطر نعرفكم تحبوني وانا نحبكم زاده. فوالا خذيت بخاطركم وان شاء الله كنت على قد المستوى اللي استنيتوه من عندي. وما تنسوش معناتها باش ساسون بون كيما ما نحس فيها انا لي زويل اسونسيال من الفارماسي. معناتها هذا باش يزيدكم معناتها حاجه 100% ناتوريل وحاجه معناتها تحسوها بلي انتم ساسون لو بيان ايتر في الصال دو بان ولا في البقعه. حتى نجموا تحطوا حتى في بيت النوم بفوحه. الوصفه هذه المره الجايه ان شاء الله نعمل لكم عليها فيديو وان شاء الله نقول لكم باي باي بيزو بيزو. جو في الفير tout de suite الوصفه نتاع هذه اللي وريتها لكم توا. Je raccroche d'ici, je prends la suite. Allez, bisous, bisous. Ciao.